اهلا حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اللي شافت الفيديو قبل الفطور نقولها صحة فطورك، واللي وصلها الوقت السحور نقولها صحة سحورك. صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. نبداو على بركة الله. انا بديت ب la recette الاقتصادية، درت رطل دهان. هاد la recette اللي عطيتها لكم تخرج لكم حتى 5 انواع تاع كاطو ولا 6. درت رطل دهان، درت 4 حبات بيض complet، درت 2 نتاع صفار البيض، درت كاس ونص نتاع sucre glace وكاس نتاع مايزينا، 2 تاع la vanille، و4 مغارف ولا 3 نتاع زيت كبيرة، ونخلط. من الاحسن تخدمي بال batteur هكا باش ما يغب. وهنا درت غير la vanille، ما درتش ال zeste باش نجم نلعب في الكاطو تاعي. قلت لكم يعاونكم surtout في المقادير اللي عطيتهم لكم، يقطعوا معكم حتى ل 170 حبه ولا ل 160 حبه، سما غادي يقطع معاك و en même temps زعما تنجمي تنوعي فيه. هنا كما قلت لكم زدت 2 صفار تاع بيض وزدت كاس ونص نتاع مازينا باش الكاطو تاعك يجي شوية مرمل، ودرت وحده la levure complète والفرينه ولميت. هذيك هي، الواحد يخلي la pâte تاعها شوية طرية وباش ما تجيش شوية ناشفة وما تغبناش تاني en même temps في الخدمة. هنا درت الموديل الاول بهاد الطابع تاع الورده اللي راكم تشوفوا فيه، راه tendance وكل واحد وكيفاش يديره. هادشي يبقى اختياري، كاين اللي يديره choco، كاين اللي يديره vanille، كاين اللي يديره citron، كل واحد وكيفاش. انا هنا كي بغيت نوريكم وراح لي المقطع تاع الفيديو. انا هنا la pâte قسمتها على 2 خطرات، واحد ال quantité درتها deux modèles، وال quantité الثالثة اللي بقات لي ميكسيت معاها شوية كاوكاو كان عندي محمص، رجعته كاع شغل فرينه، ميكسيته كاع طحنته كاع كي شغل فرينه قلت لكم، وخلطته في la pâte الزاوجه. هنا كي بغيت نلصق الصابلي نتاعي يبقى لكم الاختيار، قادرة ديري غير confiture وشوية الكاوكاو، قادرة ديري النيسلي بالكاوكاو، كل واحد وعلى حساب الميزانية نتاعه. ماشي مشروط ديري كيما انا راني ندير، انا عطيتك la recette اللي تقطع معاك كمية كبيرة وانتيا يبقى عندك الاختيار. هنا درت قلت لكم deux modèles، دوك نوري لكم الموديل الثالث كيفاش تاني خدمته. la pâte تجي شابه وتجي بزاف بنينه وتقطع معاكم وما تغبنكمش. هنا لصقت كاع الصابلي نتاعي كيما راكم تشوفوا فيه، ومن الفوق ولا ال glaçage ولا كي تبغي ديري له الديكور يبقى عندك تاني، تبقى عندك قادرة ديري chocolat blanc، قادرة ديري chocolat noir على حساب الميزانية. هنا بعد ما لصقتهم كاع خليتهم على جهة، درت chocolat bain-marie، درتها gaufrée اللي خرجت فيها goût pistache، فيها citron، fraise، فيها كاع les goûts، au même temps تاني تجي واجدة ما تغبنكش. هنا قلت لكم المثلث ولا نص ال quantité اللي درتها بالشوكولا، ونص الزاوج اللي بقى درته goût fraise. chocolat شابه بزاف عجبتني، au même temps تجي طرية، وكي ديريها وتكلاصي وتكون الحبة ولا la pièce عندك صغيرة ما غاديش تاكل لك بزاف quantité تاع الشوكولا، au même temps تاني تجي هكا تبري، تجي شابه في النظرة نتاعها. دوك تشوفوا معايا كيفاش كملت الموديل الاول ورحت للزاوج. هنا الواحد باش ما يبقاش يعيي في روحه، قلت لكم عطيتكم انا هاد la recette باش تقطع معاكم، قلت لكم خطره واحدة. شوفوا كيفاش خرج الموديل الاول، درت له غير هذيك la feuille dorée هكا في le coin، ما بغيتش بزاف نخلط فيه. هذا هو الموديل الثالث اللي درته، قلت لكم نص نتاع la pâte درت له الكاوكاو من الداخل وخلطتها ودرتها في ال moule silicone، طابت تجي بزاف تاني بنينه، au même temps تجي هكا شغل هشيشه. كلاصيتها بالشوكولا بيضة ولا chocolat blanc، وزدت معاها الكاوكاو تاني كان محمص كيما راكم تشوفوا، ودرت لها الديكور هذوك les fleurs اللي راهم يتباعوا واجدين، كل boîte فيها وقيله 10 pièces ولا 12 pièces دير 15 mille والله ما عقلت. ديكور يبقى عندكم كل واحد وكيفاش، قادرة ما ديريش في ال moule silicone، ديري تاني les boules de neige ولا ديري sablé normal تاع مداري. la pâte اللي عطيتها لكم تنجمي ديري بها الحاجة اللي تبغي. كملت الديكور تاع الكاطو نتاعي. شوفوا كيفاش خرج و les modèles كيفاش خرجوا شابين. هنا ال quantité ما وريتها لكمش كاع، وريت لكم غير النص، قطعت معايا ما شاء الله، غادي قلت لكم تعاونكم بالبزاف. هنا درت هاد ال moule بال rose، قلت لكم درته goût تاع الشوكولا ب les fraises، جا بزاف شباب كما راكم تشوفوا فيه. ودرت هادو تاني بهاد les fleurs، شوفوا شحال شابين. قلت لكم كل واحد وكيفاش، قادرة ما ديريش الورد، ديري حاجة عقاش ولا ديري غير هذاك la feuille هذيك dorée. وانا la recette اللي عطيتها لكم انا بغيت نقطع فيها غير 3 تاع les modèles، كنت قادرة ندير 4 حتى ل5 تلحق la pâte، تسمى تنجمي تنوعي كيما تبغي. هنا لحقنا الوقت الفطور، bien sûr كنت معروضة في دارنا كما راكم تشوفوا، اختي راهي قايمة بها يعطيها الصحة. هنا كانت décorer في la salade نتاعها، وكان ما بقاش بزاف للوقت نتاع المغرب. كانت هكا تجري مسكينه من ومن وسلكتها. دوك تشوفوا كيفاش خرجت la table ما شاء الله. هي توجد كاع la salade تاعها، ما ديرلها لا زيت لا خل، دير ال vinaigrette وحدها وتحطها في la table، اللي يبغي ياكل يوخر على جهة باش ما تخسرش la salade، و en même temps تاني كل واحد يقلع la part نتاعه. بدات ت organiser في la table نتاعها، بدات تحط في الفطور parce que ça y est déjà قرب وقت المغرب كيما راكم تشوفوا، شوية راهي الظلمة. كيما انا وحده من الناس نموت على la salade، كون ما تكونش في la table ما تجينيش الماكلة، ما نكذبش عليكم. هنا دارت ال vol-au-vent، دارت شوية تاع les barquettes، دارت les cornets. الواحد شوية يبدل، ماشي غير بوراك بوراك، راكم عارفين الواحد شوية يكره من شهر complet، ما تنجميش تاكلي غير بوراك كاع شهر. هنا بعد ما كملت les salés تاعها جات لل plat ولا الطاجين اللي دارته، دارت poulet farci ودارت له la sauce بال champignons والبصل. هنا ما دارتش la sauce blanche، ما نكذبش عليكم كاين اللي ما يبغيش ياكل هذيك la crème fraîche، كاين اللي ما يبغيهاش. قلات معاها شوية تاع les frites، بدات ت dresser في le plat تاعها. شوفوا شحال جا شباب. وهنا بغيت نقول لكم على حاجة، la sauce راكم تشوفوا فيها تبان لكم يدمه، هي لا غادي كتخلطي غادي باينة بلي ما غاديش يبقاو هكا لي دم من الفوق. دارت شوية معدنوس ومن الفوق هكا. دوك تشوفوا كيفاش خرج le plat تاعها في الاخير. دارت غير هكا رشه قلت لكم تاع معدنوس، وراحت تاني دارت لنا الروز انا اللي نموت عليه، les légumes surtout هي تخدمها روعه ما شاء الله. دوك تشوفوا كيفاش خدمتها. déjà وريت لكم la recette المرة اللي فاتت. دارت معاه شوية فلفله حمراء، شوية دنجال، شوية بصل، شوية كاروطه râpée، رابيتها ما دارتهاش petits carreaux. ومن الفوق ثاني الديكور يبقى لكم اختياري. هنا كانت مقطعه شوية لحم وشوية تاع سكالوب، درتهم من الفوق. دارت غير شوية هكا تاني نتاع معدنوس للديكور. ودارت الطاجين تاع الحلو كيما تعرفوا رمضان ما يحلاش بلا الطاجين تاع الحلو، surtout كي يجي هكا باللوز الله الله عليه. انا نبغيه ما نكذبش عليكم باللحم، ما نبغيش نديره هكا غير الماء والسكر، كل واحد وكيفاش، ماشي كاع الناس كيف كيف. درت له هاد اللوز هكا من الفوق. وهنا حبيباتي كانت كملت la table نتاعها، شهيتكم في الجنة. شوفوا كيفاش خرجت ديكور ما شاء الله، même الاطباق تاني ما شاء الله يعطيها الصحة. وهنا حبيباتي نقول لكم شهيتكم في الجنة وصحة فطوركم وتهلاو في رواحكم، و à la prochaine fois ان شاء الله.